تحياتنا لكل الاصدقاء والمتابعين. ان شاء الله يوم غد الاحد الدعوة عامة للجميع في منطقة المدائن، منطقة سلمان باك المحمدي عليه السلام، شارع المستشفى، افتتاح قاعة 66 بعد الفطور ان شاء الله ب8. ننتظركم من زاخو الى الفاو واحلى رماش. وباكر التمرين free، يعني ببلاش. تعالوا اعتبروها تغيير جو. احنا ذابين نص مليون دولار، لا هنا ولا هنا، بعنا بيوتنا، السيارات، الذهب، الغنم، الابقار، ما بقى عندنا شيء، قعدنا على الحديدة، عندنا الله وهاي القاعة. الدعوة عامة للجميع باكر ان شاء الله قاعة 66 بشارع المستشفى واحلى رماش. فطوركم يمنا من الساعة 8 باقي ل 12. اعتبروها تغيير جو، تعالوا غيروا جو بالقاعه. قاعة اجهزة ماتريكس كلها 2023 ما مطروخه، اول مرة تدخل العراق واول قاعة تشهد فيها. حرسنا الابطال منطقة بسمايه والجعاره والمدائن والورديه، جبنا لهم احلى جيم على مود ما يفكر يعوف منطقة المدائن. يعني اذا لقى احلى من عندنا قاعة خليه يروح، بس ما راح يلقى. وهاي القاعة اجهزة 2023 ما مطروقه، كلها ماتريكس. يعني اذا جبت ابنك وياك تدور عليه نص ساعة، لو تلقاه لو ما تلقاه. لازم بالسماعات. عندنا كافتريا diet food، عزيزة الرشاقه فوق، شفت الثابت، المصاطب، ماكو زاوية نقص. تحميل اقراص همرات او تحميل طابوق، الاشتراك 40,000 دينار. وباكر مجانا، دعوه عامة للجميع. اعتبروها تغيير جو، تغيرون جو، تتمرنون بالجيم فوق الاجهزة مال الرشاقه بالطابق الاول. وهاي اجهزة ماتريكس الحديثة 2023 ام العداد. جميع الاجهزة بعد سبالت يذب الثلج. ايش قد تقرا البرودة؟ 17 الشهر. واحلى رماش، ماكو حر. ماتريكس ماتريكس، التحميل كله يقرا ماتريكس، وزن مفتوح. الفراشة، تحية لاخوي المصور صاحب العدسة الناطقة. باوع الدفش، البنج الاعلى، المستوي، الاسفل، كل الزوايا ماكو زاوية نقص. ال shoulder، ضغط الاكتاف، نشر للجانب، تمارين الرجل. القاعة بها park مجانا ومساحتها 1500 متر. العقلة المساعدة كلها يقرا ماتريكس امريكي من امه. السحوبات، التحميل، تمارين ال biceps، باع المصاطب عينك وما مدت، باع ال dumbbells. ايش قد راح نمشي؟ باو راح نخلص القاعة والدمبلصات بعدين ما خلصن. الحد وزن 50 كيلو غرام. الشفت الثابت بتجهيز من شركة ماتريكس. أجهزة الرجل، القاعة مكيفة، park مجانا، بعد كرسي قانون نائم، السميث، الجولف الواقف، الدبني الأمامي، ال leg press، ال hack back، الدبن الحر، السميث. باع السميث عملاق يموت على الاوزان السميث. الكافتريا ايضا سمينا لكم اياها diet food. وهنا من تكمل تمشط تشوف روحك ترمش لو ما ترمش، وجهك وقفه لازم. هاي المراية وجهه وقفه. وهاي اللوكرات جبنا لكم 100 locker، جبنا لكم تخم قنفات الحد 92 locker. اضم موبايلك، عندك غراض. وهاي الحمامات شرقي وغربي، المغسلة تستعرض ناشف جسمك على الظليط بعدك. طلعت عضلات البطين، تحكي ويا نفسك تقول انا لمن جاي القاعه؟ جاي اخذ سيلفي لو جاي اعضل؟ جاي اتمرن؟ راح انزل سباق لو لا؟ بالسباق شطلع؟ اول، ثاني، ثالث، out؟ ايش راح اطلع؟ تحكي ويا روحك بالمراية على مود تحس على نفسك. تحياتنا لكل الاصدقاء والمتابعين، وتحية الكابتن ايضا حيدر ابو جبل، وتحياتنا لكل متابعينا الغوالي من قاعة 66 على راس عيوني.